يقول قرب لي الفنجال والكيف صبه. صبه. عندي نصيحة في بيوت المقفاه، الجاهل اللي ما نشد عنك كبه، خله يروح بسكته لا تحراه. يا سلام. ما مدحته في القفا لا تسبه، هرج القفا مذموم لو زان مرماه، ما هو علشانه علشان ربه، ربه. اللي جميع الناس تركع وتخشاه، وتراك ما انت بمقنع من تحبه، لو كان تاصل عند بابه ترجاه، واللي ينزل لحيته للمسبه ينفض غبار الذل عنها بيسراه، وسوق الردى يا ذيب حذره تطبه، يفرع عدوك بالخبر يوم يلقاه، وترى الفتى قلبه سوات المنبه، إذا غفى في وقت جاء وقت نباه، وكان الفتى للعلم ما لد لبه، ترى النصائح والمعاني تعداه، وهرج الردى يا ذيب لا تنتسبه، يجيك ميسم ما تحمل سوياه، الناس فيهم بالرجال متشبه، يبي يسوي مثلهم مار ممداه، ويراعي المشعاب لا تنضربه، ومن لا يشوف الناس في الدرب تطاه، يا غافل افطن لا تحول بغبه، ومن لا يحس بعالي الموج يغشاه، خلك سوات الذيب والريع ذبه، العاقل اللي ينتبه وين ممشاه، العقل نعمه والوفا فيك ربه، وترى حالات الرجل عقله ويمناه، وإذا سمعت أذان مولاك لبه، الضايع اللي ضاع دينه ودنياه، كم واحد الشيطان قبلك لعبه، لو لحيت الشبرين ضايع بعمياه، ولمحق اللي ما لقى الطب طبه، بين الوهم والغم ما حصل دواه، فت عيونك للطريق ومطبه، لا تسلك الا درب تعرف خفاياه، وان كان ما جاك الولد في مشبه ليش.